5 نجمات أوضة النوم كان سبب في فضيحتهم، وكل جوازاتهم قلبت بمصيبة وضيعت مستقبلهم. في اللي عرفت تكمل حياتها، وفي اللي لحد دلوقتي الناس بتعايرها باللي حصل، على الرغم ان كلهم كانوا متجوزين. أول واحدة معانا هي رحمة محسن، حديث الساعة والترند الأخير، اللي من بداية شهرتها ما سمعناش عنها أي حاجة وحشة أو أي حاجة ليها علاقة بحياتها الشخصية. كل اللي نعرفه عنها هي قصة كفاحها لحد ما تسرب لها فيديو من أوضة النوم والكل بقى يتكلم عليه. والمصيبة إن اللي عمل كده كان جوزها على سنة الله ورسوله، لكنه قرر يفضحها علشان ياخد منها الفلوس، ونشر فيديوهات خاصة من أوضة النوم، وكان ناوي إنه يضيع مستقبلها تماما. بس رحمة كانت قوية وقالت إنها هتجيب حقها بالقانون، وصممت إنها ترفع عليه قضية، وكملت في حياتها وحفلاتها عادي جدا. وقالت إنها أمنت لواحد ما يستاهلش، باعها علشان خاطر الفلوس. الغريب بقى إنه فضحها وهي لسه على ذمته، علشان كده ناس كتير اتعاطفت معاها ووقفت جنبها. رقم 2 معانا هي هدير عبد الرازق، ودي حكايتها بقى حكاية. هدير اتسرب لها فيديوهين. الفيديو الاولاني اتسرب مع راجل محدش يعرف عنه اي حاجة، يقال انه مهندس واسمه حسين. وقتها هدير كانت محبوسة اساسا في قضية نشر فيديوهات خادشة للحياء، وكانت خلاص خارجة تاني يوم علشان تلاقي الفيديو ده مستنيها وفي وشها. والفيديو كان برضه من اوضة النوم. ساعتها هدير طلعت اعترفت بالجوازة، وقالت انها كانت مخبية بس علشان مش عايزة حد يعرف حاجة عن حياتها الشخصية، وانها ما تعرفش اذا كان جوزها هو اللي سرب الفيديو ولا لا. اما بقى الفيديو التاني كان مع اوتاكا، اللي كان برضه جوزها. اتجوزته عرفي فترة طويلة، على الرغم انها طلعت قالت ان مفيش بينهم وبين بعض اي حاجة. اوتاكا اتقبض عليه بتهمة نشر فيديوهات مخلة لانه كان السبب ورا الفضيحة دي. هدير فضلت فترة مختفية لحد ما ظهر فيديو رحمة. وقتها تعليقها كان غريب جدا، لانها طلعت وقالت الممثلين والمشاهير عادي بتعدوها، انما البلوجر بتفضحوهم. مهم قوي ان الست توثق علاقتها بجوزها، وده شيء طبيعي. رقم 3 بقى معانا هي الفنانة منى فاروق، وكلنا طبعا عارفين قصتها والفيديو اللي انتشر ليها مع المخرج الشهير ياه، هي وشيما الحاج. بس الغريب ان منى فاروق ما عرفتش ترجع لحياتها الطبيعية، والناس بتبقى مصممة انها تحاربها، على عكس شيما اللي غيرت اسمها ورجعت لمجال التمثيل واتجوزت كمان. رقم 4 معانا هي الفنانة الاستعراضية أو الراقصة جوهرة، اللي في وقت من الأوقات اتجوزت واحد مصري كانت بالنسبة لها جوازة مصلحة، لكن استغلها وكان فاكر إنه لما يهددها بالفيديوهات هيعرف ياخد منها فلوس. بس اللي حصل إن جوهرة ما فرقش معاها أي حاجة، وبقت تعلق على كل اللي اتنشر بهزار وكأنه مش هاممها. رقم 5 معانا بقى هي هبة نور، اسمها مش معروف لكل الناس، لكن ليها دور المصريين كل